السلام عليكم، اهلا بيكم في قناه فن المطبخ والبيت. النهارده هنعمل مع بعض طابلوه منتشر جدا على الانترنت وموجود بره في المحلات، بس هو غالي شويه. تجيبي الصوره دي وتطبعيها من على النت، وبعدين على ورقه ممكن تطبعي 2 أو 1، بس انا في ورقه طبعت عليها 2 وفي واحده اهي. بصوا اهي، عندي انا ورق كنت عاملاه فواصل للهدوم فجددته، فقلت بدل ما يترمي فممكن يتعمل ايه غلاف تحتيها تقوية عشان اقوي بيها. تمام كده. اول حاجة معايا مسدس الشمع، هي فكرة سهلة جدا وبسيطة، يعني مش هتاخد معاكي وقت. هعمل معاك واحدة واكمل التابلو التاني وايه تشوفوه مع بعض. اول حاجة هنعمل دي في النص كده عشان انا عايزة لها اطار، يعني عايزة لها ايه تقريبا. خدنا كام سنتي من كل ناحية، يعني 3 سنتي من هنا و3 من هنا و2 من فوق و2 من تحت. فهنسنطرها كده في النص وايه نحط الشمع بتاعنا ونلزقه. الشمع اسهل طبعا من ايه من اللزق والغيره، لو عندي غير هيبقى برضو كويس، هيديكي نتيجة حلوة جدا في الورق. يمكن انا افضل الغيره عن المسدس في الورق بالذات، التشطيب بتاعه بيبقى احسن بكتير. خلاص قفلنا كده، لزقناها. دلوقتي معانا هنقيس دلوقتي دي كام سنتي من عند الوسط من هنا لغاية الفستان، يعني 4 سنتي. هنقيس هنا 5 سنتي، يعني هنحط ايه سنتي زيادة. تمام اهو 5 سنتي. هنحدد هنا تحديد صغير وهنتني الطول بتاعنا. احنا مش محتاجين طول، يعني لو جبتي مثلا ربع متر يا هيقضيكي كتير، بس حاولي تجيبي الوان بقى ايه مميزة تنفع تمشي مع غرفتك مع غرفة اولادك كده. وهنطبقها كده تبقى الاحرف متساوية، وهنروح ايه قصين ال5 سنتي بتاعتنا. هنتنيها كده 5، ادي 5 عشان ندي يعني ايه يبقى الطول الاكبر، يبقى قصدي تقيل. وهنقص نفردها بالشكل اللي انتوا شايفينه معايا، وهنطبقها على 2. بصوا هتبقى كده اهي. تمام. هنجيب معانا الابرة والفتلة، هنجيب الفتلة بتاعتنا معانا وايه هنكشكش كل القماشة اللي احنا عملناها. كشكشنا معانا اهو القماشة. عايزة تجيبيها على الوسط بالظبط، ممكن تجيبيها لفوق شوية وتعملي لها ايه ستانة صغيرة، وممكن ايه تبقى كده بس على ده. فاحنا ايه هنربط الخيط بتاعنا ثبته كويس معانا. على فكرة لو عملتيها حتى هدية لصاحبتك لاختك لبنتك في عيد ميلادها، زينتوا بيها الاوض بتاعتكو او غرف المعيشة، هتبقى حلوة قوي، هتبقى حاجة من ايديكي وافكار بسيطة وسهلة، وسهل انك تعمليها، يعني موجودة. يعني هتطبعي حتى لو ما عندكيش طباعة في البيت هتطبعي بره. بصوا ازاي دلوقتي المسدس الشمع. بسم الله الرحمن الرحيم. هجيب دي كده اهو، عايزه الحته اللي ايوه الناحيه اللي هو ايه فيها لميع اكتر، هو ده ولا ده؟ لا ده اهو.
هنضغط عليها بايدينا كده. ممكن تعملي حاجة بسيطة بقى. نيجي ده ستان، انا هعمل بيج علشان يمشي مع اللولي اللي فوق. هقص من هنا ومن هنا واعملها كده، هتبقى حلو. تمام، هنقص قد كده اهو. اهو كده معانا ستانة دي. هجيب هنا مسدس والزقه بالشكل اللي انتوا شايفينه معايا دلوقتي، بس هقص من هنا الزيادات. وهجيب معايا المسدس بتاع الشمع هحط اللولي، كسر اللولي ده لولي نصين، مش لولي اللي هو المدور. لو لقيته اصغر من كده هيبقى شيك برضو حلو. هنحطه هنا على الستانة البيج عشان يمشي كله مع بعضه كده. حلو قوي. بصوا ايه رأيكم؟ شكلها حلو ولا لا؟ شكلها لو اتعلقت هتبقى جميلة قوي. هنزينها من بره. هنا حابة ازين الاطراف بتاعتها، فايه رأيكم هنعمل ده كده؟ هيبقى شكله حلو. ايه رأيكم كده؟ قفلتها بس هنرجع نعمل لها كده، نقفلها من ورا نشدها كويس عشان تظبط معانا، متبقاش مرخية من قدام. احنا كده ثبتنا الاركان بتاعتها خلاص. نشدها كويس، نشدها من النص. اهم حاجة التقفيلة من ورا، عشان دلوقتي هنعمل لها علاقة. ده الشكل النهائي بتاعنا بعد ما خلص البرواز الصغير. حاجة من عمايل ايديكي وهتفرحي بيها جدا، هتفرحي اولادك وتعلقيها باوضتهم، هتبقى شيك وحلوة جدا. بصوا حبايبي، بعد ما اتعلقت بقت بالشكل ده. ان شاء الله تعجبكم. يا ريت اللي عجبه فيديو النهارده واستفاد منه يا ريت ما ينساش لايك للفيديو واشتراك في القناه اللي اول مره يشوفني، وشيروا مع اصحابكم. السلام عليكم.